يا من تنبض قلوبكم بالأمل رغم جراح الحياة، استعدوا لرحلة تمتد بين ضجيج الألم وأنين الانكسار، لتشرق شمس الفجر على دروب كان يبدو فيها الهم بلا نهاية. في زمن خيمت فيه سحب الخيانة والظلم على سماء العلاقات، تتألق قصة سلمى، المرأة التي رفضت أن تترك الأحزان تدمي روحها، واختارت الوقوف بثبات بعد أن بسطت عليها ظلال الخيانة والخذلان. هذه قصة امرأة واجهت أمواج الألم العاتية لتعيد رسم معالم أملها بإصرار لا يلين، مدفوعة بشجاعة قلب لم يذق الاستسلام، وحلما بعيون تؤمن بأن لكل غروب فجرا جديدا. استعدوا لسماع قصة تحرك مشاعركم وتوقظ فيكم طموح النهوض من بين أنقاض الألم، لتتأملوا أن الحياة رغم كل جراحها تظل لوحة مشرقة بعبير العزيمة والأمل. كانت سلمى مستلقية على سرير المستشفى بعد الولادة، منهكة ومرهقة، وظهرها مبلل بالعرق لأنها مرت بأصعب لحظات حياتها. كانت صرخات أطفالها الثلاثة تتردد في أرجاء الغرفة، لكنها لم تشعر بالفرح الذي كانت تنتظره، بل اجتاحها صمت مرعب. رفعت رأسها ونظرت إلى زوجها فارس، ولكن في عينيه لم ترى الحب كما كان من قبل. كان فارس واقفا ينظر إلى الحاضنات، حيث كانت ملامحه متجمدة وعيناه تمتلئان بالغضب وخيبة الأمل. استدار فجأة وخرج من الغرفة دون أن ينطق بكلمة. اجتاح الرعب قلب سلمى. بعد ساعات قليلة وعندما شعرت ببعض التحسن، حاولت الجلوس لتخفف الألم، لكن فجأة فتح باب الغرفة بقوة. دخل فارس بسرعة وكان يحمل حقائب كبيرة. ألقى بها على الأرض بغضب، ثم نظر إليها بعينين مملوءتين بالكراهية وصاح: سلمى، لن تطئي عتبة بيتي مرة أخرى. اذهبي وابحثي عن والد هؤلاء الأطفال وعيشي معه. اتسعت عينا سلمى وابتلعت ريقها بصعوبة. قال فارس بغضب: ماذا تقولين؟ هل هذه مزحة؟ ضحك بمرارة قائلا: انظري إلى هؤلاء الأطفال، لا أحد منهم يشبهني. لن أكون أحمقا لأربي أبناء رجل آخر. انهمرت دموع سلمى وهي تردد بصوت مكسور: لا، أقسم لك أنني لم أخنك أبدا. لم يكن لي أحد سواك يا فارس. هؤلاء الأطفال أبناؤك، صدقني. لكن ملامح فارس لم تلن ولو للحظة، وبصوت بارد قال: اذهبي وأخبري أكاذيبك لشخص آخر. خذي حقائبك وأخرجي من هنا فورا. في تلك اللحظة شعرت سلمى أن عالمها قد انهار تماما. خرج فارس من الغرفة مسرعا، تاركا خلفه زوجة محطمة، ولم تمر سوى لحظات حتى تلقته رسالة على هاتفها، وما أن فتحتها حتى صدمت بحقيقة قاسية: تم سحب كل الأموال من الحسابات المشتركة بينها وبين فارس. بتردد ويدين مرتعشتين التقطت سلمى هاتفها واتصلت بوالدتها سلوى، وعندما فتح الخط انفجرت بالبكاء وهي تصرخ: أمي، فارس طردني من البيت، لا أعلم ماذا أفعل. لم تتردد والدتها سلوى، قالت: انتظري لحظة واحدة، وانطلقت فورا إلى المستشفى. وحين رأت ابنتها شاحبة ومنهارة امتلأت عيناها بالدموع. لم تطرح سؤالا، فقط احتضنتها وأخذتها مع أطفالها الثلاثة إلى منزلها. في السيارة كانت سلمى تحدق من النافذة والدموع تتساقط على وجنتيها. لم تستوعب بعد ما حدث. كيف لرجل أحبته كل هذه السنين أن يرميها في الشارع بين ليلة وضحاها؟ ولكنها شعرت بصوت خافت بداخلها يصرخ: لن أستسلم. كانت تعلم أنها لن تسقط. كان عليها أن تحارب من أجل أطفالها وأن تكشف الحقيقة. لكن الأيام القادمة لم تكن رحيمة معها. في إحدى الأمسيات، بينما كانت تغير حفاضات أحد أطفالها، تلقت رسالة على هاتفها. فتحتها بسرعة ليتجمد الدم في عروقها. تم تعطيل وصولها إلى حسابها المصرفي. تسارعت دقات قلبها وبدأت ترتجف وهي تحاول تسجيل الدخول إلى التطبيق المصرفي، لكن دون جدوى. تم إغلاق جميع حساباتها، واختفت كل الأموال المخصصة لأطفالها في حالة من الذعر. اتصلت سلمى بفارس لكنه لم يجب. حاولت مرة ثم مرة أخرى، حتى أدركت فجأة أنه قد حضر رقمها. لقد أخذ كل أموالها وتركها عاجزة بلا حول ولا قوة.
انهمرت دموعها على وجنتيها، ونظرت إلى طفلها بين ذراعيها وهمست: لماذا؟ لماذا تفعل بي هذا يا فارس؟ كان انتهاء الحب أمرا، لكن لماذا حكم على أطفالها بالجوع والبؤس؟ عندما رأت سلوى دموع ابنتها اشتعل الغضب في قلبها، وقالت: لن يمر هذا الأمر بهذه السهولة، سنذهب إلى الشرطة ونطالب بحقوقك. لكن سلمى هزت رأسها بيأس وقالت: أمي، مهما فعلوا لن نستعيد المال، لقد خطط فارس لكل هذا، لم يعد يريدنا في حياته. لكن سلمى لم تكن لتستسلم، لديها حياة جديدة تنتظرها. احتضنت أطفالها الثلاثة وهمست: مهما حدث سننجو بإذن الله. وفي صباح اليوم التالي بدأت العمل في متجر صغير كناظمة صندوق. لم يكن العمل شاقا بقدر ما كان متعبا بالنسبة لها، إذ أن الراتب كان منخفضا جدا مع وجود 3 أطفال. كانت تصل إلى حد الإرهاق، لكن في كل مرة كانت تجد القوة في ابتسامات أطفالها، فابتساماتهم كانت تملأ المنزل بالأمل. رغم كل الأسئلة التي كانت تحاصرها، كان السؤال الأكبر: لماذا لا يشبه أطفالها والدهم؟ لم تواجه خلال فترة حملها أي مشكلة غريبة، ولم تخن فارس أبدا، فكيف يمكن أن يحدث هذا؟ سهرت ليالي طويلة تبحث عن إجابة، حتى قررت إجراء اختبار DNA للأطفال. لم يكن ذلك بدافع حب فارس الذي أصبح بالنسبة لها شخصا غريبا، بل كانت بحاجة لمعرفة الحقيقة بنفسها. بعد عدة أيام تلقت المغلف من المختبر، ويديها ترتعشان وهي تحمله. فتحت المغلف ببطء، وجرت عيناها إلى السطور الأولى: نتيجة اختبار الأم البيولوجية إيجابية. تجمدت سلمى في مكانها. كان الأطفال حقا أطفالها، لكن لماذا إذن لا يشبهون فارس؟ لم تستطع التوقف عند هذا الحد. نظرت إلى والدتها سلوى مباشرة وسألتها بعيون ملأها الترقب: أمي، أخبريني الحقيقة، هل هناك شيء لا أعرفه عن تاريخ عائلتنا؟ تجمدت سلوى في مكانها وشحب وجهها، ثم قالت: ابنتي، ربما حان الوقت لتعرف الحقيقة. همست سلوى: عندما كنت شابة قبل زواجي، أحببت رجلا بصدق، لكنه لم يكن عربيا، كان من أصول إفريقية، ولكن تحت ضغط عائلتي اضطررت للانفصال عنه، ثم تزوجت والدك. شعرت سلمى وكأن الدم يسري في عروقها كالجمر. بدأت دموع سلمى تنهمر على وجنتيها ببطء، وقالت: سلوى، نعم، كان هذا سرا لم أخبر به أحدا. لم يعرف والدك شيئا عن الأمر. حاولت أن أترك الماضي ورائي وأبدأ حياة جديدة معك، لكن جيناتك ظهرت الآن، فها هي الحقيقة تتجلى في أطفالك. أخذت سلمى نفسا عميقا وشعرت بخفة غريبة تتسلل إلى جسدها. كان الأطفال حقا أطفالها، فهي التي حملتهم وأحضرتهم إلى هذه الدنيا. لكن سرعان ما اشتعلت نار الغضب في داخلها. هل عانيت كل تلك الإهانات والخسائر بلا سبب؟ بعد تلك الحادثة المريرة، قررت سلمى بدء حياة جديدة. في البداية حاولت العيش بوظائف متواضعة، لكنها أدركت أن العمل في متجر صغير لن يكفي لتلبية احتياجات أطفالها. لذلك تقدمت إلى شركة كبيرة كانت تحلم دائما بالعمل بها. رغم بعد انقطاعها عن سوق العمل لفترة، كانت خبرتها كافية، واجتازت جميع المقابلات بنجاح، وتم قبولها. عندما تلقت الخبر، امتلأت عيناها بالدموع. هذه المرة كانت دموع الفرح تختلط بآلام الماضي. في إحدى الأمسيات عادت سلمى من العمل لتجد ظرفا أمام باب منزلها، لم يكن عليه اسم أو عنوان، فأحست بقشعريرة تسري في جسدها، وقامت بفتح الظرف بيدين مرتعشتين. وجدت رسالة مكتوب فيها: هل كنت تظنين أنك تستطيعين الهروب؟ ستدفعين الثمن. تجمد الدم في عروقها، ونظرت حولها باحثة عن أحد في الشارع، لكن لم يكن هناك أحد. همست بنبرة خافتة: فارس. شعرت أن غريزتها تخبرها بأن من المحتمل أن يكون هو من أرسل الرسالة. سارت سلمى نحو غرفة أطفالها بحذر، وعندما رأتهم نائمين بسلام شعرت بلمحة من الاطمئنان، لكنها كانت تعلم أن هذه ليست سوى البداية. تفقدت المنزل بأكمله، وكان أطفالها الثلاثة نائمين بعمق.
بينما كانت والدتها سلوى جالسة في غرفتها تشاهد التلفاز دون أن تجرح سكونها الأخبار المؤلمة. تلك الليلة بالكاد استطاعت سلمى النوم، فكلما أغمضت عينيها كان وجه فارس يتكرر في مخيلتها. تذكرت لحظات الزفاف والسعادة التي جمعتهما، لكن ذلك الرجل لم يعد موجودا، بل استبدل بشخص آخر، شخص قاس مليء بالحقد والرغبة في الانتقام. في صباح اليوم التالي توجهت سلمى مباشرة إلى مركز الشرطة وقدمت بلاغا عن التهديد الذي تلقته. سألها الضابط: هل تشتبهين في شخص معين؟ أمسكت سلمى يديها وقالت بثبات: نعم، إنه زوجي السابق منذ سنوات، تخلى عني وعن أطفالي وسرق أموالي وهرب، والآن عاد، ولا أعتقد أن نواياه طيبة. أثناء تدوين ملاحظاته نبهها الضابط: كوني حذرة، إذا تلقيت أي تهديد آخر أو لاحظت شيئا مريبا أخبرينا فورا، سنراقب المنطقة عن قرب. خرجت سلمى من مركز الشرطة وقلبها مثقل، لكن القلق لم يفارقها. كانت تعلم أن فارس لن يستسلم بسهولة. بدأت تلاحظ علامات صغيرة لكنها مخيفة تشير إلى أنها مراقبة، فكلما عادت من العمل كان شعورها يتأجج بأن من يرافقها ظل في الخلف. وفي أحد الأيام لاحظت خدشا طويلا على باب سيارتها. هل كان هذا تحذيرا؟ وفي الليل كانت تسمع أدق الأصوات أثناء وضع أطفالها في السرير. ثم جاءت الليلة التي ارتفعت فيها الأصوات. قفزت سلمى من سريرها بسرعة وقلبها ينبض بجنون. ركضت إلى الشرفة ونظرت إلى الباب الرئيسي ورأت مقبض الباب يتحرك ببطء. ركضت سلمى إلى الطابق السفلي وأغلقت الباب بإحكام، ثم نظرت من النافذة لتجد ورقة صغيرة متناثرة على العتبة. التقطتها بيدين مرتعشتين وفتحتها ببطء، ورد فيها: لن تتمكني من الهرب، هذه مجرد البداية، هذه المرة لن تظلي صامتة. اتصلت سلمى بالشرطة فورا. في صباح اليوم التالي جاء رجال الشرطة إلى منزلها وبدأوا بتفتيش المنطقة واستجواب الجيران. أخبرهم بعض السكان بأن رجلا غريبا كان يتجول في الحي في الأيام الأخيرة. ثم عرض أحد الضباط عليها لقطات من كاميرات المراقبة فتجمد دمها. فارس. رغم أن مظهر فارس تغير، فقد بدا شعره فوضويا ووجهه شاحبا وجسده هزيلا، إلا أن عيناه لا تزالان تحملان نظرة الحقد المميت. قال الضابط بجدية: لقد وجدناه بالفعل، يجب أن تكوني أكثر حذرا، سنتخذ تدابير إضافية، لكن لا تعتمدي على أنه سيتراجع بسهولة. شعرت سلمى بأن الخوف يتسلل إلى داخلها وتساءلت: لماذا عاد فارس؟ ماذا يريد؟ هل يسعى فقط للانتقام أم أن نواياه أعمق؟ احتضنت سلمى أطفالها بقوة ونظرت إلى مدير المدرسة قائلة: إذا رأيتموه مرة أخرى أرجوكم أخبروني فورا أو اتصلوا بالشرطة. طوال طريق العودة لم تتوقف عن النظر إلى السيارة الخلفية. كانت تشعر بالخوف أكثر من أي وقت مضى، إذ أصبح فارس يلاحق أطفالها أيضا. ثم عند منتصف الليل سمعت صوتا في الحديقة. قفزت من سريرها بسرعة وقلبها ينبض بجنون. ركضت إلى النافذة وبحثت بعينيها وسط الظلام، فوجدت ظلا يتحرك بين الأشجار. أمسكت هاتفها بيد مرتعشة واتصلت بالشرطة وهمست: أرجوكم أرسلوا أحدا فورا، هناك شخص يتجول حول منزلي. لكن قبل أن تصل الشرطة انفتح الباب الخلفي بقوة مخيفة. كان فارس قد اقتحم المنزل. أصيبت سلمى بذعر فركضت نحو غرفة أطفالها وحملتهم بين ذراعيها بقوة. وفي تلك اللحظة استيقظت والدتها سلوى أيضا. همست سلمى بارتعاش: أمي، ماذا يحدث؟ سمعت صوت فارس خلف الباب، ثم بدأ مقبض الباب يتحرك ببطء وهو ينطق: سلمى، افتحي الباب. صرخت سلمى: اغرب عن وجهي، لقد اتصلت بالشرطة. ضحك فارس بسخرية قائلا: هل تعتقدين أنهم سيصلون في الوقت المناسب؟ ثم ضرب الباب بقوة عدة مرات محاولا اقتحامه، لكن قبل أن يتمكن انطلقت صفارات الإنذار. توقف فارس للحظة ثم استدار وركض هاربا.
سارعت سلمى بفتح الباب ونزلت إلى الطابق السفلي، حيث دخل رجال الشرطة المنزل، لكن فارس كان قد اختفى. قال أحد الضباط بلهجة جادة: لا تقلقي، سنجده، لكن عليك اتخاذ الاحتياطات. هذا الرجل لن يتراجع بسهولة. لم يعد فارس يكتفي بتهديد سلمى، بل بدأ يلاحق أطفالها أيضا. في إحدى الليالي اتصلت سلمى بالمحامي ليبدأ إجراءات الحصول على أمر تقييدي ضده، وفي أثناء جمع الأوراق رن هاتفها من رقم مجهول. بعد تردد قصير أجابت، ثم سمعت صوت فارس الهادئ المتعب والمخيف قائلا: سلمى، أريد فقط رؤية أطفالي، فهم أبناءنا أيضا. احتضنت سلمى الهاتف وصرخت: ليس لك أي حق. عندما كنا بحاجة إليك رميتنا في الشارع وسرقت أموالنا وهددتنا، وماذا تريد الآن؟ هل أتيت لتدمير حياتي؟ بعد صمت طويل همس فارس: أدركت أنني كنت مخطئا يا سلمى، لكني لم أترككم أبدا بدافع الكراهية. ضحكت سلمى بسخرية ودموع الغضب تملأ عينيها، ثم قالت: كان من السهل عليك الهروب، أليس كذلك؟ لم تحاول ولو للحظة البحث عن الحقيقة، اخترت تدميري. سألت بصوت حذر: ماذا تعني بهذا؟ ماذا تنوي أن تفعل؟ رد فارس بهدوء باهت: أردت فقط أن أعتذر قبل فوات الأوان. ثم انقطع الاتصال. اجتاح الخوف قلب سلمى. لم يعد ما حدث تهديدا فحسب، بل بدا وكأنه رسالة وداع من الماضي. فاتصلت بالشرطة مرة أخرى وأبلغتهم بأن فارس قد اتصل بها، وأن كلماته كانت غريبة، وأنها تخشى أنه على وشك القيام بشيء متهور. أكد الضابط: هذا بلاغ خطير، سنتحرك فورا، ابقي أنت وأطفالك في أمان. بعد ذلك رن هاتفها مجددا من رقم مجهول، فرد عليها صوت رسمي لطيف يقول: سيدتي سلمى، أنا محامي فارس، هناك شيء تركه لك. عبست سلمى وسألت: ما هو؟ بعد لحظة صمت بدأ المحامي يقرأ الرسالة: لقد ارتكبت أخطاء كثيرة، لكن خطئي الأكبر لم يكن تركك، بل عدم تصديقي لك. كنت أعمى بسبب غضبي وغروري، وسمحت للحقد أن يعمي بصري، فخسرت كل شيء كان ثمينا في حياتي. لا أطلب مغفرتك لأنني لا أستحقها، لكن إن كان هناك شيء واحد يمكنني فعله الآن بشكل صحيح، فهو أن أبتعد عنك وعن أطفالنا إلى الأبد. عيشي حياتك بسعادة يا سلمى، فأنت تستحقين ذلك وأكثر، بغض النظر عن مكاني. امتلأت عيون سلمى بالدموع. أدرك فارس الحقيقة، لكن بعد فوات الأوان، فبعض الأخطاء لا تصلح مهما اعتذرنا. ومع مرور الأيام عاد كل شيء إلى طبيعته تدريجيا. كبر أطفالها وأصبحوا أكثر ذكاء وصحة، وامتلأت عيونهم بالسعادة. بعد عام من التغييرات أصبحت حياة سلمى مستقرة تماما، لا مزيد من الخوف أو التهديدات، بل الطمأنينة والأمان. كان أطفالها يحققون النجاحات يوما بعد يوم، وأصبحوا سبب فخرها وسعادتها. وفي مسيرتها المهنية ارتقت إلى مناصب عليا، فأسفر عملها الشاق عن استقلال مالي حقيقي. ولكن بينما كان كل شيء يسير على ما يرام، رن هاتفها من المركز الذي كان يقيم فيه فارس، فأبلغت: سيدتي سلمى، لدينا خبر يجب أن نخبرك به. لقد توفي فارس. بحسب تشخيص الأطباء كان فارس يعاني من مرض لم يكن يعلم عنه شيئا، وعندما نقل إلى المركز كان المرض قد تفشى في جسده دون أمل للعلاج. انتهى به المطاف إلى رحيل هذه الدنيا وحيدا، تاركا وراءه رسالة أخيرة. فتحت سلمى الظرف بإصبعين مرتعشتين، وأخذت نفسا عميقا قبل أن تبدأ بالقراءة. كان الخط مكتوبا بخط مائل، وكانت كلماته الأخيرة كالتالي: سلمى، لا أعلم إن كنت ستقرأين هذه الرسالة، لكن كان يجب أن أكتبها. أعلم أنني لم أعد مهما بالنسبة لك، وهذا هو الشيء الوحيد الذي أستحقه، فقد خسرتك بيدي. هناك أخطاء في الحياة لا يمكن إصلاحها مهما اعتذرت عنها، وخطئي الأكبر هو أنني لم أستمع إليك، ولم أمنحك فرصة لتبرير نفسك، ولكني اخترت أن أحكم عليك بدلا من أن أفهمك. وفي تلك اللحظة التي كنت بحاجة إليك تخليت عنك.
والآن وأنا أقف عند نهاية حياتي أدرك جيدا أن هناك شيئا واحدا يمكنني قوله: رجاء كوني سعيدة. أغلقت سلمى الرسالة ببطء وسقطت دموعها بصمت، لكنها لم تكن دموع الحزن أو الندم، بل كانت دموع إغلاق فصل من حياتها. لم يعد للماضي أي سيطرة عليها، حتى كلمات فارس الأخيرة لم تعد تلامس قلبها. في صباح اليوم التالي خرجت سلمى إلى شرفتها. كانت الشمس مشرقة والهواء دافئا، وكان أطفالها يركضون ويلهون، يضحكون بلا هموم. نظرت إليهم وابتسمت وشعرت بسلام داخلي لم تعرفه من قبل. أدركت أنها حرة تماما، وهكذا تنقضي رحلة سلمى، لتظل رسالتها النابعة من قلب تجرع المرارة، ونتعلم منها عبرة تنير دروب الآخرين. تعلمنا قصتها أن الألم مهما جفف دموعنا ليس نهاية الحكاية، بل هو بداية لصناعة مستقبل ينبض بالحياة، إذا ما استطعنا تحويل الجراح إلى معادن للثقة والعزيمة. دعوا هذه القصة تكون تذكيرا بأن لكل تجربة قيمتها، وأن الفشل ليس نهاية المطاف، بل درسا يمنحنا القدرة على النهوض بقوة. اعلموا أن الثقة بالنفس والصمود في وجه الشدائد هما سر النجاح، فالماضي مهما كان مرا لا يحدد من نكون، بل يشكلنا لنكون أقوى وأكثر حكمة في مواجهة الحياة. فلتكن هذه الرحلة دعوة لكل من يبحث عن نور في عتمة الدروب، ولتذكركم بأن السعادة تولد من رحم المعاناة، وأن كل نهاية هي بداية جديدة لمن يؤمن بأن الأمل هو الرفيق الدائم. أخيرا تذكروا دوما: الحياة تستمر رغم كل شيء، وأنه لا ينبغي للماضي أن يقيد خطواتكم نحو مستقبل مشرق مليء بالإيجابية والعزيمة.